عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري، اليوم جيت نهضر على واحد الموضوع اللي خلاني نحير. شفت كاع دوك المغاربه، دوك صحاب تيك توك اللي كيديروا تيك توك، كيضلوا هنا في تيك توك، كانوا يضلوا يسبوا الجزائريين ويقولوا عاش الملك ويضلوا. لاحظت باللي كاع وليتو تقولوا اخوتي الجزائريين سمحوا لنا، ما نعاودوش نسبوكم. ها عاد درك بديتو تعيقوا باللي حنا المغاربه اللي ما صالحينش وهما اللي صالحين، فهمتوا؟ عاد بديتو تعيقوا، عاد بديتو تعرفوا باللي هما ماشي حاسديننا، الجزائريين ماشي حاسديننا ولا كارهيننا ولا باغيين يقسموا بلادنا كما وهمتنا الدوله ديالنا. لا، هما ما حملوناش من طبعنا مع اليهود. اما سد فسد ما خطط بلاد، ولكن الجزائريين الحاجه الزينه ما طبعوش، وقفوا رجال في الدين ديالهم. كي وصلوا لليهود ما طبعوش، فهمت؟ الدوله ديالهم ما طبعتش، donc حنا الدوله ديالنا غلطت. والواحد قال لك هو اللي يستعرف بالحق. قل الحق ولو كان على نفسك، قل الحق.